السلام عليكم خوتي المتابعين، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي دايرين؟ هانيين؟ امور مزيانه؟ مرحبا بكم عندي في القناه، قناتكم ديال اختكم سناء، سناء بلوغ. ايوا الصباح هنايا، راه ماشي الصباح، ولي مع 11 هكاك، 11:30. هنايا كنت نشرت الحوايج، نط ونشرت الحوايج. هنايا ولدي خرجوا يسقطوا واحد الزيتونه تما كيسقطوها. ايوا انا اختكم انايا واخا مريضه هكا راني واقفة كما كتشوفوا. ايوا ضروري خصني نوجدوا الفطور. نضت غسلت الماعن ديال الفطور، قومت قوام ديال الملوه الشحمه ديال الفران هو الاول القوام ديالها، عاد عجنت العجينة حقاش ما كانتش عندي الخميره، يلاه جابها ليا ولدي من الحانوت. صافي راجلي تشهى الحمص باللحم الراس، قالك طيبي لنا الحمص باللحم الراس نفطروا به. قلت علاش لا، ياك وجدت طيبتو ليه، طيب لي اللحم الراس بالحمص. واخا هكاك مريضه واقفة، قلت لها نجي عرفتو الركابي ديالي قاتلين باش نوقف بزاف، ومع هاد الحرق ديال الركابي جايني من الحرق ديال الريه، والحمد لله حنا واقفين. وكنمشيو للطبيب وكنداواو وكملنا على الله سبحانه وتعالى. ودعوا معايا خوتي بالشفاء يا ربي، الله يخلي لكم ما عز ما عندكم. خوتي تابعوا لي الفيديو من الاول حتى الاخر، وما تنساو لياش ال like، وانا كنشارك معكم النهار ديالي واليوم ديالي. وهنايا خوتي كما كتشوفوا هنايا راني عجنت الملوي ديال الشحمه ديال الفران. ما شاركتش معكم بالتفاصيل حقاش خوتي كما كتعرفوا راني مريضه ما كنقدرش نوقف بزاف، يعني لي لقطات خديت من لقطات صورت وصافي. هنايا خرجت عند راجلي لبرا قدام الباب، عندنا واحد الزيتونه سقطها هو والدري وهو ولدي، ها هما كيسقطوها. وهنايا الجو زوين والشميشه ومع الربيع، دابا فصل الربيع، الدنيا بالخضوره، الدنيا غزاله تبارك الله، الشمس تبارك الله، السد، المنظر واعر، شوف تبارك الله. وتابعوا خوتكم وتفرجوا في الفيديو، ما تنساو لياش ال like، جزاكم الله خيرا. الحمد لله. الدنيا بالخضوره غزاله هنا، الله يلا. ايوا هنايا كما كتشوفوا هنايا خرجت كنصور نصور لكم هنايا الطبيعة. جا ولدي حدايا كيضحك معايا. ايوا هنايا بقات لي واحد الحبة ديال الزيتون كنحيدو من شجرة عندنا، ما سقطش معاهم ولا سقطوها. انا خرجت صورت ودخلت بحالي كملت الشغل ديال الكوزينة، يا ربي نوجد الفطور. والله الا خواتي واقفة غير بالدراع، ضروري خصني نوجد لولادي الفطور وراجلي الفطور. ايوا هذا ما كان. ايوا هذا هو الملوي ديال الشحمه اللي وجدت. وحده تحرقات ليا تحرقات ليا، وصايبت هذا الملاوي ديال الشحمه ديال الفران، كيجي خفاف وزويونين. والله الا خواتي كيجيو خفاف.